شقد المبلغ اللي يخليك تترك الوظيفة؟ الله، تدري هذا السؤال اتمنى واحد يقول لي بيه ويكون يتحقق يعني. نعم. 10000 دولار. 10000 دولار هاي ما تعيشك سنة سنتين. هو اريد الدهر كله. نقدر، مو هواي، هو 3 مليون دولار. 3 مليون دولار. يعني في 10000 دولار. مليار دولار. مليار دولار. ايه يعني. ايه طيب. 600 ألف دولار يعني كافية أبدي شغل بيها يعني. ما اعتقد اكو مبلغ يعني يخليني اترك الوظيفه. لازم اكو فد مبلغ مالي يخليك تتنازل عن الوظيفة. ما تتركها. أعتقد، ما اقدر اتركها يعني مستقبلي بيها. الماليه مال العراق كلها والله. لا، يعني لازم اكو فد مبلغ يخليك تتنازل عن الوظيفة، خلاص بعد. 70 مليار، 80 مليار هيك. 70 مليار. 70 شنو مليار. تسوي بيها هاي؟ ها، اشتري بيت، اشتري سياره. هاي تعيش دولة 70 عايش دوله عافيه. إيه 800 مليون اجيب لي بيها محلين ثلاثه واروح تركيا. شقتين. إيه، واروح تركيا، اخلي هنا واحد مندوب يدز لي يعني جد الوارد مالته. وترتاح. على الطبيعه. وانتم اصدقائي، ايش قد المبلغ اللي يخليكم تتركون الوظيفة؟ اكتبوا لنا بالتعليقات وشكرا لكم.